السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نوريكم التقدير اللي خديت من بيم في هذوك العروض ديال اللي ناقصين في الاثمنه. ان شاء الله غادي الفيديو اللي قبل من هذا درت في بيم العروض اللي كاينه و زعما التخفيض في المواد مشتقات الحليب. ايوا وبيم ملي مشيت ليها لقيت فيها هاد ال piscine. انا نوريكم الحوايج اللي خديت البنات، المشتريات ديالي كاملين. نتمنى ربي يعجبكم الفيديو وما تمشيو فين، كملوا الفيديو حتى الاخر البنات. بسم الله على بركة الله. نبداو البنات نوريكم الحوايج اللي خديت. خديت البنات هذا مهم عندي، كناخذو ب 11 درهم، داروا لي وقيله 11 درهم. ها الورقة عندي. خديت هذا sauce tomate، راه وريت الفيديو قبل بالثمن. خديت هادو 5 دايرين لهم 11 درهم. خديت هذا cornflakes للدري، هذا ديالي انا، كيعجبني هذا الصراحة، المذاق ديالو زوين. فالبنات خديت دانونات، خديت هذاك دانيت شوكولا، وخديت هذا دانيت لاخر كراميل. ها هما البنات 3. خديت دانون هذا العادي، ها هو. خديت هاد الفواكه عصير. خديت البنات كنت انا ديما كنمشي لبيم وكناخذ هادو، ها هو ديما كناخذهم هادو من بيم، زوينين الصراحة كيعجبوني. صافي ولدي معايا خدا، يعني ناخذ ماما خدا هادو كيف كتشوفوا. صافي خديت هنايا كسكسو كيلو باقي عندي، خديت كيلو مسكه. عرفتوا الدراري فاش كيخرجوا معكم، ماما بغيت مصاصه، بغيت مسكه، بغيت هادي، بغيت هادي. هذا ليا تيد ملي كيتقدري كناخذ هادي ماجيكس من بيم، ريحتها فنه وزوينه. 11 درهم، دايرين لها 11 درهم. هي البنات بالنسبة هادو درهم و80، 36 ريال هادو، 36 هادو حتى همايا درهم و80. دانونات هادو كلشي ها هما البنات. درهم و80. هذا 8 دراهم ونص. هادو خلاص راه ب2 دراهم، هادي ب3 دراهم الوحدة. هذا تا هو بدرهم وقيله. نوريكم خديت البنات هاد البانيوات، قلت ما غنخرجش من الجماعة. كيف كتعرفوا العيد قرب باذن الله السميع العليم، وضروري حنا العيالات خاصنا البانيوات جداد واخا يكونوا عندك. والله القسم الا عندي البانيوات وعطيت الوالدة البانيوات وكلشي وهكاك خاصني نشري. وانا خديتهم هكا بيضين زاجي كيبان، ما بغيتش ناخذ فهادوك اللوان الاخرين ما عجبونيش. الابيض كيبقى شريف عجبني. ها هو خديت الكبير والصغيور، هذا ب 8 دراهم، هذا وقيله 260 وهذا وقيله 360. ايوا تبارك الله يقضيو غراض. العجينة، الشلاضه، كلشي كلشي كلشي. شو تبارك الله قداش كبير تبارك الله. صاني خديت هادو جداد. خديت البنات هادو باش نحلوهم، ها هما هادو زوينين. شوفوا لقيت هما نيت جوج اللي بقاو في البيض، خديتهم بيضين. هي الصراحة راه الحمام حيت هما بلاستيك، ديري فيهم اللوازم تاع الحمام، ديهم معاك الحمام، ديريهم في البلاكار، تستفي فيهم les crèmes وداكشي ديال كلهم، وتحطوا الفيطات هكا ديال الوجه، سربيتات، شحال من حاجة في الكوزينه، في بيت النعاس، في كل شيء، في الدوش تستعمليهم، تحطيهم هكا فوق لافابو. خديت البنات جوج، ها هما جوج، هادو 25 درهم الوحده. انا عجبوني، زوينين بالمقارنة مع ديال ايكيا. ايكيا مغلينهم بزاف، ويعني راه نفس الخدمة نفس، وايكيا مغلينهم بزاف، هنا رخاص صراحه. ايوا المفاجاة الكبرى هي هاد ال PC. ها هو وديع، يا وديع يا وديع. وصيت واحد الولد يجيبوا ليا، كانوا الصراحة دايرين فيه برومو، دايرين 100 درهم وهذا كيدير 4000 ريال، وواحد بيم دارت ليه 100 درهم. مني مشينا ما كاينش، قلب ليا واحد السيد livreur عندنا في pharmacien وما لقاش والو. والله الا مشيت اليوم صدفه، بيم حدا l'Ermitage، حدا l'Ermitage بالضبط، وانا ندخل كنقلب بحال هكا غناخذ هاد بحال هكا شي تخربيقات، تلقيت عندهم هاد البرومو هذا في دانونات وفي هادشي، خديتهم. الا date باقا بعيدة البنات. وخديت هذا، انا عندي هذاك ديال الاخر اللي فيه كانوا داروا فيه برومو ديال الدلاحه، خديتو انا نيت ب 60 درهم ولكن صغيور. هذا عالي، هذا فيه متر ونص في العرض وفيه 41 سنتيم، الاخر كانت فيه غير 30 سنتيم، يعني راه زايد عليه واحد 10 سنتيم. مزيان، انا عجبني، نديرو لولدي في السطح، وكاين ال parasol، كاين كلشي على الشمس، وبحال هكا يتبرد فيه، زوين، عجبني البنات. كاينين فيهم ال rose البنيات، ولقيت هذا واحد اللي فيه هذا الصفر، خديتو ليه، خديتو ب 120، لقيتو ب 120 درهم، خديتو ب 120. فرح به مسكين، قال لي ماما ماما هو PC، يلا خذ. ها هو البنات، ان شاء الله غادي يسخن شوية هكا الحال وغادي نفخو مزيان ونعمرو بالماء، وغادي ندير لكم فيديو فيه نخشي فيه السي عثمان. يقول لي انا راه باقي صغير، انا راه ما كبيرش، انا باقي صغير. ايوا هادو البنات مشترياتي اللي خديت، كي جاوكم؟ وقولوا لي كي جاوكم مشترياتي. مسكه ضرورية البنات. نتمنى يا ربي تدعيو معنا البنات على الوليدات ينجحوا ان شاء الله يا ربي. قال لك دعوه 40 غريب مستجابة، يا ربي ينجحوا الوليدات كاملين مقبلين على الامتحانات، منهم وليداتي ان شاء الله يا ربي، الله ينجحهم وينجح وليدات المسلمين اجمعين يا ربي. والله القسم راه كاينه مناسبة عندنا في البلاد، والله القسم ما مشيت. علاش؟ حيت ولدي اليوم قرا السبت في ال privé وقراوهم اليوم، داروا لهم الدعم. اضطريت انني ما غنمشيش، كنت غنخرج مع الوحدة ونشد الطريق باذن الله. ساعة ما ولدي قرا ما عنديش كيفاش ندير، صافي والله القسم الا جلست. الناس راهم فايجطين ليا في سيدي سليمان، تحية للغرباوه. ايوا فيها خير، فيها خير ان شاء الله يا ربي، نعوضوا هاد المشية. وهادشي اللي كاين البنات، هادو المشتريات اللي خديت. هانتوما البنات باش نوريكم la date بلاتي تشوفوا، راهي 17 في شهر 6، يعني هادو انا ما غيضربوش ليا وقيله 3 ايام، 3 ايام ما غيبومبيوش، يديو مع وليدات المدرسة حنا ناكلو. والله الا حلفت ما ناخذش بزاف والله. هذا البنات زوين، هذا فك، هذا دايرين فيه برومو، خديتو بحال الثمن. هذوك les cornflakes هادو البنات ها هما يبانوا لكم مزيان، عجبوني في هذا اللون، انا عجبوني صراحة. وهاد السليلات البنات ها هما تا هما زوينين، نديرهم عندي في البلاكار نجمع فيهم التخربيق ديالي. وهذا مكان. اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. الله يوجد لكل واحد، الله يجيب الرزق، الله يدخل علينا هاد العيد بالصحة والسلامة يا ربي. واللي ما عندوش الله يوجد ليه، الله يوجد ليه يا ربي، الله يوجد ليه. هادشي اللي غادي نقولوا، الله يدير لي فيها الخير لينا ولجميع امه سيدنا محمد يا ربي. ونتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي، ما تبخلوش عليا بتعاليق زوينة وب les likes، وما تنساوش الاشتراك في القناة ديالي. الله يجازيكم بخير، فضلا وليس امرا، راه بالفضل ديالكم باش زعما حنايا نتحفزوا ونوصلوا ان شاء الله باذن الله. الله يكثر خيركم، الله يكثر. شوفوا شوفوا piscine ديالي ان شاء الله انا اللي غنتخشى فيه. والله الصغير هذاك الاخر اللي كنت كنتخشى فيه، كنجي من الخدمة مع الوحده، عرفتي، والصهد، وكنلقاه قدامي عامر، مع دايرة انا ال bâche تحت منه، دايرة فوق منه ال bâche فين كنحطو. ان شاء الله دابا ندير لكم واحد الجولة زوينة في الدار ديالي ان شاء الله يا ربي. ايوا عرفتي، غير كندخل نتوما مالين الخير، كنتلاح، ولدي كيضحك من الدار كيضحك، قلت لهم ما نتبردش، خليونا نتبرد. والله الا حتى كنتبرد عاد كندوز الكوزينة نطيب الغدا ونوجد داكشي اللي خاصني. ايوا الله ينفع يا ربي، الله يدوز هادشي بخير وعلى خير، الله ينجح الوليدات. هذا هو الهدف ديالي انا، والله القسم وليداتنا ينجحوا يا ربي ونفرحوا معاهم في هذا الصيف باذن الله. ونتمنى لكم الخير. يلا الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله يا ربي. الى اللقاء.